السلام عليكم البنات، مرحبا بكم فيديو جديد من محل مريم هلال. كيف كتشوفوا معنا عنوان الفيديو عباءة يقين. ما شاء الله، العباءة اللي لقات اقبال عند بزاف ديال الاخوات وتحت الطلب ديالكم عاودنا وفرناها. كيف كتشوفوا العباءة كتجي بقصة في الجانب، كتجي كلوش ما شاء الله، simple وانيقه. كيف كتشوفوا معنا البنات، العباءة متوفرة بمقاسين، مقاس واحد اللي مناسب ال M وال L، مقاس اثنان اللي كيناسب المقاس XL و double XL. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على المحل فين كاين، المحل كاين في مدينة المحمدية، مرحبا بكم. وبالنسبة للناس اللي كيسولوا على التوصيل، حنا كنديروا التوصيل لجميع المدن مع الدفع عند الاستلام، كتوصلك la commande ديالك حتى للدار، مرحبا بكم. بالنسبة لطريقه تاكيد الطلب، فكتسكرينيو اللون اللي عجبكم، كتصيفطوا لنا القياس ديالكم في الواتساب مع اللون اللي عجبكم، المعلومات ديال الارسال، وكنرسلوا لكم الطلبيه، ومرحبا.